ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي خلق كل به ما يرى وما لا يرى، الجالس على عرش مجده، المسجود له من جميع القوات المقدسة، الذي يقف أمامه الملائكة ورؤساء الملائكة والرئاسات والسلطات والكراسي والأرض والقوة، وإلى الشرق انظروا أنت هو الذي يقف حولك، الشاروبيم الممتلئون أعينا والسرافيم ذوي الستة الأجنحة يسبحون على الدوام بغير سكوت قائلين